بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله سبحان الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ما شاء الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا فإن تولوا فقل حسبي الله لا
العرش العظيم. بسم الله ولسانا وشفتين وهدينا النجدين. وما يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله فاصبر لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن